السلام عليكم. بهالفيديو رح نتكلم عن طريقة استرجاع حسابات الفيسبوك المهكرة أو المسروقة منك بكل سهولة. هلا بالبداية إذا الحساب ما كان مفعل عليه مصادقة ثنائية، بنفوت على البريد، بندور على أي رسالة مكتوب فيها هل قمت بإزالة رقم الهاتف أو لقد تم تغيير عنوان بريد إلكتروني. بنفوت على أي رسالة من هاي الرسائل، تمام، وبنستنى شوي بس لتحمل، وبس بنحط لم أكن أنا، دغري بيطلع لك تغيير كلمة مرور واختار كلمة سر جديدة. فهيك بيفتح معك الحساب من دون أي مشاكل. بس إذا الحساب فعل عليه مصادقة ثنائية، فبنفوت على جوجل. أعطيكم مثال كيف، نكتب فيسبوك، مثال هذا الحساب مفعل عليه، حسابي هذا، تمام، فعل عليه مصادقة ثنائية. بنحط هل تواجه مشكلة، ونحط لا أحمل هاتفي، ونحط المتابعة، ونحط اتصل بنا. استنى شوي، ونحط التالي. طبعا هون بنحط بريد إلكتروني مثال، وبنحط ارسال رمز. طبعا بيوصلنا رمز، بس خليني اعطيكم دقيقة على المثال منشان انتو تعرفوا كيف الطريقة. مثلا هذا الكود وصلني 772132. حط التالي، وهون بنختار صورة بطاقة هوية قومية ونحط التالي، وبنصور الصورة، يعني بنكون مصورين صورة الهوية، تمام، أو بنحملها تحميل للصورة. مجرد ما نعمل إرسال بيفتح معنا الحساب خلال ثواني فقط من دون أي مشاكل. وهذا كان شرحنا لليوم. ما تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتتابعوني على حساباتي الانستغرام والفيسبوك. كان معكم عبد الخير من دبي.